Bonjour, chers téléspectateurs et téléspectatrices, j'espère que vous allez bien. Alors, je vais compléter avec vous la deuxième partie ou la partie de la compréhension du poème de Salvatore Adamo que j'ai déjà posé sur ma chaîne. غادي نكمل معاكم الجزء ديال الفهم ديال القصيدة ديال سلفاتور أدامو كما طلبتو مني كما ما بي دوموندي. alors c'est très très facile, c'est pas grand chose ici, ماشي شي حاجة كثيرة, يعني لا فيديو غتكون فيها تقريبا واحد 3 دقايق, ما نطولش. alors la première question qui se pose, de combien de couplets ou de strophes la chanson se compose-t-elle? C'est déjà une réponse à cette question. Les couplets ou les strophes? J'ai une strophe ici. Comme on a le strophe, c'est un... Il y a une mesure de l'abiat. La strophe, là, le couplet, une mesure de l'abiat. J'espère que ce sera clair. المهم بحال دابا هاد المجموعه هاد لونسومبل هذا كومبوزين ستروف كيكون واحد الكوبلي, هادي ستروف هادي ستروف هادي ستروف, دونك انا ايسي 4 ستروف, دونك هنا داكشي اللي كنت قلت لكم حتى في لا فيديو اللي قبل. دونك انا 4 ستروف, غتكتبوا انا 4 ستروف دون لا شانسون. alors la deuxième question, repère le refrain, c'est le vers qui se répète et combien de fois se répète-t-il? Repère le refrain. Il y a ici un refrain, à part le refrain, les katibinhuna, homa, refrain, refrain. Quel est le vers qui se répète? Un vers. Le refrain, c'est un vers qui se répète. Combien de fois se répète-t-il? Je ne sais pas si tu as dit. Honnête l'unwan, le titre, vous permettez monsieur. Vous permettez monsieur, comme vous voyez ici, il y a dans le titre, dans la deuxième strophe, au début de la deuxième strophe, vous permettez monsieur. Donc, il faut le dire et le redire deux. Il faut, ça fait, ثلاثة المرات, يعني هذه غنقولوها مرة وهذه غنقولوها جوج مرات, يعني غادي تعاود ثلاثة ديال المرات. vous permettez monsieur, هو لو غوفران, هو البيت اللي كيتعاود. كي بارل اكي اي اكيل سوجي, شكون اللي كيهضر هنا ومع من كيهضر وعلى اي موضوع كيهضر عليه. دونك هنايا غادي نشرح لكم شويه هاد البوين باش تفهموه. هذا واحد الشخص معجب بشي بنت وباغيها مثلا تخرج معاه لواحد, يعني بحال باغي يعرض عليها لواحد الحفله, لو بال هي الحفله, لو بال دي جون بيان, يعني واحد الحفله ديال الرقص, وباش يعرض عليها هو بغى يعرض عليها بواحد الطريقه زوينه, يعني بطريقه محترمه, يعني غيمشي عند باها وغيطلب منه انها تخرج معاه وتحتفل معاه. دونك ما داكشي مهم عندهم على برا, يعني في الدول الاوروبيه عندهم عادي. الوغ بالنسبه انها تحتفل معاه, و ما هو كان خايف ان باها ما غيبغيش, وداكشي اللي كان كيدير هنايا, كيحاول انه يقنعو باش انه يخلي بنته انها تخرج معاه. هذا هو انا كيقول له aujourd'hui c'est le bal des gens bien, هاد النهار غادي حفلة راقصة دموازيك و vous êtes jolie. دونك انا كنهضر على ديك البنت اللي كتعجبو, المهم كنقولها انتي زوينة, با كيسيون دو بونسي او فولي, يعني حنا ما غنديروش شي حاجة اللي ما مزياناش. لي فولي سونت افير دو فوغيان, هاد لي فولي سونت افير دو فوغيان, يعني الحماقات والامور اللي قبيحة راه ماشي ديالنا حنا, راه ديال الناس اللي خارجين الطريق, يعني الناس اللي ما مزيانينش هما اللي كيديروا ديك الامور. اون نوبلي با لي بيل مانيير, اون ديموند بابا سي بيرمي. دونك هو دخل, يعني بحال كنقولوا دخل من الباب ما تدخلش من السرجم, يعني هو قال لهم, قال ليها انا غادي بالعكس, يعني غادي ماشي غادي يجي يهضر معاها غير هي, مي غيهضر معاها باها وغيطلب بكل ادب ان يسمح له انه ياخذ بنته معاه ويخرجها لواحد الحفله, ولكن بكل احترام.
et comme il se méfie des gourmets, vous passez la muselière. يعني غير تشبيه فقط هاد لا ميزوليير كان شي حد طلبها مني. لا ميزوليير هي ديك الكمامه اللي كتحط على الفم ديال حيوان هكا اللي يعني جايه من الميزو. الميزو هو اللي كيكون بحال داك الانف ديال الكلب ولا الان. المهم كتحط على الوجه ديال داك الحيوان باش ما كيحطش. يعني كيقولوا اي كوم اي سو ميفي دي غورمي فو باس لا ميزو ديال اي سو ميفي. هنا جايه من هي العكس ديال لا كونفيونس. يعني ما كيتيقش. يعني الا خفتي راه يعني ما تخافش ما غاديش ما نعرف. المهم كيفاش بغى يقصد هنايا واش ما غادي. المهم الشرح ديالها هو هذا. نتوما فهموها كي بغيتو. فو بيرميتي مسيو جامبرانت فوتر في اي بيان كيل مو سوري مو جو سون كيل سو ميفي. دونك هو قال له عافاك سيدي واش تسمح ليا. فو بيرميتي مسيو يعني هنا خدم داك لو فوفوامون بعدا واش تسمح لي انني ندي بنتك. اي بيان كيل مو سوري دونك اي بيان كيل ديك ايل كتعود على داك الاب ديال ديك البنت وضحك في وجهه. ولكن موا جو سون كي سو ميفي ولكن انا حسيت انه ما تايقش فيا. شكون اللي كيقول موا؟ هذاك لو بوات اللي كيهضر. ورجع قال له فو بيرميتي مسيو. اه يا فو بيرميتي مسيو تعاودات هنايا. دونك سي كاتر واحد واحد جوج ثلاثة. وهنايا عندنا جوج مرات هنا ضربها بجوج. اه هي هذيك تخوا فوا كاينه ثلاثه د المرات قلت لك فو بيرميتي مسيو نو بروميتون ديتر ساج. قال له واش تسمح لي انا كنوعدك انني نكون عاقل ومرزان كون فوليتي ا فوتر اج ان اوتر اج جوست افون لو مارياج كيما كنتي تنتايا ملي كنتي في عمري وقبل يعني من الزواج. يعني ما غاديش نفوت الحدود ديالي زعما مع بنتك. Bien qu'un mètre environ nous sépare, nous voguons par-delà des violons. On va dire, on doit dire entre nous, on se marre à devoir ajuster leur lien. Donc, on a carte, il y a une chorote, on a carte, il y a une justification, on a carte des arguments. L'irai dire hom, bêche, on a ouvert les hier le bench dire hom. Donc, il goulot radin, il y a une autre courroie de massa fabinat. Non, magadis, il carmena, ou à tarika le hier, rire mouhtachima, mais radi. غير يتوانس معاها في يعني في الحفله فقط. و هنا اون دو دير انتر نو اون سما الي فوار اجوستي لور لورنيون. لي لورنيون سي تادير لي سي كوم ريغاردي دو كوين دو لوي افيك انفي. يعني عين الحسد يعني كيشوفوا فيهم بعين ديال الحسد. Que d'amour dans nos mains qui s'étreignent, que d'élan vers ton cœur dans le mien. هنايا كهضر على كهضر معاها هي مع ديك البنت وكيعبر لها على المشاعر ديال الحب ديالو ليها. وفي نفس الوقت انه ما كيقدرش يقرب منها لانه ماشي مراته وماشي يعني ما عندوش الحق. دونك كو دامور دون نو مان كي سيتخين لي سيتخيني سيتادير سو سيري دون فاسون يعني كي كو دامور دون نو ما كيسيتخين. يعني ملي كيسلم عليها كيسير يعني كيشد لها يديها كيزير لها يديها فيرمومون مي دون فاسون دوس اون دوسور دي زامون. يعني واحد يعني كيسلم عليها بالسلام ديال العشاق. Que d'élan vers ton cœur dans le mien, il regarde tes parents que s'ils traînent, n'attend pas la tendresse en l'on bénit. Yani wakha غير ديك السلام وغير ديك الشوفات اللي بيناتهم. دونك هما كيحسوا بواحد العشق وواحد الحب اللي الاخرين ما عايقينش بيهم وما فاهمينهمش. انا هذا هو البويم. هنايا كي بارلي اكي سي لو بويت كي بارلي ايسي ا اوبير دو سابيان ايمي. لا بيان ايمي هي الحبيبه ديالو سابيان ايمي. Et à quel sujet le sujet de l'Hénaïa, c'est d'emprunter cette dernière, d'aller. D'emprunter, d'emprunter. Yani de demander au père de cette dernière que sa fille peut sortir avec le jeune homme afin d'assister au bal. Yani Bishanna, tu rejoins le bal. À quel sujet c'est pour. C'est pour aller au bal.
هذا هو. Aller au bal et aller se chercher le hafla quand comment celui qui demande la permission s'exprime-t-il? Qui veut quelqu'un qui a parlé le talab dialo? Qui veut quelqu'un qui a parlé avec politesse? Il y a quelqu'un qui dit vous permettez monsieur donc quoi? Voilà qui est avec politesse. Politesse. D'accord. Est-il sûr que le père de la jeune fille va accepter sa demande? Ce qu'il indique. Donc, l'ab kan متاكد ان البنت ديالهم est-il sûr que le père واش كان هو البويت متاكد ان الاب ديال ديك البنت غادي يقبل الطلب ديالو وشنو اللي كيبين هذا الشيء اللي غنقولوا. دونك لا ما كانش متاكد نو كان خايف انه ما يقبلش الطلب ديالو. علاش؟ لانه انا اشاك فوا كيقولنا il se méfie. Il se méfie. Donc, le mot de il se méfie, c'est-à-dire il n'a pas confiance de lui. Donc, le mot, il se méfie. D'accord? Quelle raison le chanteur donne-t-il pour convaincre le père de la jeune fille? شنو الحجج اللي عطاهم المغني للاب باش يقنعو انه يخلي معاه البنت تخرج باش يخلي البنت تخرج معاه. دونك فاش قال له لي ريزون غادي نسطر لكم عليهم نيت في البويم كنت ما غندير لكم غير 3 دقائق صدقنا بكثر مي وان. المهم انا شرحت لكم ما كنتش عاوله نشرح مني دابا شرحتها انا ما خاصني حتى حاجه. شنو هي هذه؟ شنو قلت لك؟ الحجج وفاش قال له مثلا نو بروميتون ديتر ساج كون فوليتي ان اوتر ا جوست افون لو مارياج. قال له كان واعدك انني نكون معقل انا وياها وغادي كيما كنتي انت معقل في العمر ديالي وغادي يعني غادي يقوم بالواجبات اللي كتقام قبل الزواج. يعني ما عندوش الحق انه يدير امور اللي ماشي من حقه. الوغ بيان كان متر انفيرون نو سيبار هيا حتى هي قال له بيان كونفيرون ان متر نو سيبار يعني غادي يكون بعيد عليها نو فوغون بار دو لا لي فيولون يعني غادي بحال غير يشطحوا صافي مع لي فيولون مع الاغاني ديال مع لو شون يعني الموسيقى بارون la musique. On doit dire entre nous on se marre aller voir ajuster leur lorgnon. Donc huwa mli ghadi ybqa ghayshtah huwa wiyaha wahedin okhrin ghaybqaw yshoufou fihom bwahed l'ayn dial lhasad lorgnon, c'est-à-dire de regarder du coin de l'œil. Hada huwa el poème dial Salvatore Adamo. Alors j'espère ankom katklikou ala jem w ankom tchajjou el qanat w chokran lakoum. Ghadi nkemmel inshallah men ba3d الدروس الاخرين كما طلبتوا مني. غادي ندير معكم لا شانسون ديال دي سافوار دير ميرسي. بعدا ديال هذه ديال سلفادور ادامو راني كنت ديجا خدمت معكم لا باج ديال لاتر دو دوموند دوتوريزاسيون اللي جايه من موراه ديجا انا خدمها اللي كان ما عرفش شكون طلب مني هاد الصفحه هادي مي انا راه عندي راه كاينه في القناه وان شاء الله ندوزو لوغ لا شانسون سافوار دير ميرسي. تعلموا تقولوا شكرا. يلا السلام عليكم بون كوراج.